ال banque تاعو طايح. لا. شوف. يهضر. يهضر يهضر جمال، هذا سيد الوالي راجع عندك. هيا. واش راك؟ هاي لاباس. خبرك كي داير. هيا لاباس، شنو خصك؟ ما خصنا والو، الحمد لله. ها؟ الحمد لله. دافي؟ دافي الحمد لله. صح؟ ولا. تعشيت دروك؟ تعشيت؟ تعشينا. شاكليت؟ بالكوكس. اه بركوكس. حار ولا ماشي حار؟ لا ماشي حار ولا ما حار. فيه الخليع ولا ما فيش؟ ما فيش ولا ما فيش. اه لا. لا شا خليع اللحم فيه ولا ما فيش؟ لا ما فيش اللحم كي البوده. هذاك هو الخليع. هذاك هو الصح. العشاء في المقبلات، في السلطه. جيبوا لهم حتى المشوي. واه المشوي يا مازالوا المشوي. الله يبارك. ندير لهم السلطه l'hors-d'œuvre وندير لهم plat de résistance كيما كيفهم كيما ال ressort. اللحم فيه كل شيء، ومن بعد ندير لهم ال dessert، خاطر تجيبهم ال banane، خاطر يجيبهم التفاح، خاطر يجيبهم ومشروبات يوميا، مسعيده يوميا. محسنين ومحسنين سيدي الوالي. واه محسنين. الله يخلف عليك. حنا رانا في 16 يوم، 16 محسن، عندنا غير الجمعة اللي نخدموها. صلي على النبي صلي على النبي. هذا الغاز يكونوا supprimé. السبت. السبت ان شاء الله. السبت غادي يجي يدير يحط ال matériel ال devis. غادي يبدا يخدم. الحد يبدا les travaux، يدير chauffage central، يدير la chaudière، يدير les radiateurs، يدير لكم chauffe-eau، الماء السخون، الدفاء، كلش، ويبدا لكم بالصبيغه، عنده une semaine. بارك الله فيك الوالي. Dalle, tu reprends la literie à zéro. خدمة حتى l'électricité سيدي. كلش كلش كلش. L'électricité étanchéité. L'équipement عليك. L'étanchéité درناها. دافيه شويه، الحمد لله الحمد لله، بصح ما تامنوش الغاز هذا، الغاز هذا c'est un risque. بلعوه بلعوه، عندنا deux gardiens في الليل. نخدموا la douche. La douche. حتى ان شاء الله نبداو لهم ال chauffage central. ان شاء الله. وركبوا الماء السخون ودا l'équiper. خاصة تلفزيون. تلفزيون، عندهم واحد نساء واحد زوج. ثلاثة مليح. واحد في la salle تاع الرجال، واحد في la salle تاع النساء، وواحد في وين ياكلوا. الله. وجا رمضان. بارك الله فيك. وين machine à laver et cuisinière، شنو يحتاجوا حوايج ustensiles cuisine. هيا ربي يعافيك، بارك الله. يحفظك سيدي الوالي. شوف العمل الانساني، شوف هذا، شوف تبعني مليح، نقول لكم حاجة، العمل الانساني ولا الخدمة العمومية هذا فضل من ربي سبحانه رب العالمين. يؤتيه من لعباده من يشاء. امين. هذا فضل من عند ربي كيسخرك للناس، الحمد لله، ماشي اي واحد. قال لي صح. وجينا سيدي c'est pas donné à tout le monde. اه oui. ربي يورينا من الصباح. خير واعر. اه الحمد لله. خير الله واعر. جينا لان سيدي. النزعة تاع الشر في البشر اكثر من النزعة تاع الخير.